اخوان، هذا واحد نداء عاجل خفيف ظريف. نهار 24 كاين الماتش ديال les FAR مع الشبيبة القبيل، وكاين ماتش ديال الوداد بالسنغال. فتنتمنى من الجماهير ديال les FAR ما تمشيش تحضر المقابلة ديال les FAR contre شبيبة القبيل. خوكم رجاوي مواطن مغربي تيقول لكم ما تمشيوش تشجعوا les FAR، لحقاش كاين مساومات. الا مشيتوا للجزائر، فالا مشيتوا تما غادي تعرضوا للمضايقات، وغتبدا مساومات ما بين الجماهير اللي كاين هنا في المغرب معتقله والكبرانات ديال الجزائر هنا، راه ما غاديش يرحموكم. فتنتمنى ال message يكون مفهوم، خفيف ظريف يكون مفهوم. ما تمشيوش تشجعوا الفرقة ديالكم، خليو حريمات يتقاتل تماك، الفرقة تمشي بوحدها، وفاش يرجيو هنا يلعبوا في الرباط ديك الساعة دخلوا شجعوا فرقتكم. فتنتمنى يكون ال message خفيف ظريف خوتي، ما تمشيوش تشجعوا الفرقة ديالكم، خليو الفرقة تمشي تلعب بوحدها. ان شاء الله فاش غيجيو يلعبوا هنا في المغرب دخل شجع فرقتك، هنا راه بلاد الامن والامان، فهنا الا وقعت لك شي حاجة راه غتاخذ حقك، ولكن الا مشيتي ليها راه ما غتاخذش حقك، راه غتبدا مساومات. اخوتي، تنتمنى هذا الفيديو تبارطاجا، لحقاش الا وقعت لك شي حاجة راه غتجي غير في والديك، راك في الاخر كيف ما تنقولوا راه تجي غير في الوالدين.